ما شاء الله عليكي، انا ما شايفه جمال، انا ما شايفه الشكل جمال. انا الله يكون بعوننا يعني. شو هاي، شو نحن عم هالجمال هذا؟ نسمعك. نحن انا ما شايفه اهضم. انا ما شايف احلى من وحضور هالشكل. وجمال وثياب وبكله وكل شيء يعني كل شيء. حركات الايدين وهذا. شو هاي؟ شو اسمك انت؟ ماريا. ماريا. اذا بدك خليكي هون، بدك تضلي معي. بس كرسي احلى، شوف كرسي شلون احلى. تجي عندي ليكي انا شوفي ملون الكرسي تبعي. تعي شوفي. بونبون ومعي كادو. ميرسي. شو حلوه الماريا. كل هو هذه. لإلك. ماريا انا ما شايف مثل جمالك على المسرح، ولا انا والله يا ماريا. والحركات اللي عملتيها والهاي. ميرسي. والاغنيه صعبه، مو سهله الاغنيه. بعد ما بلشنا. بعد ما بلشنا. شوفي ضحكتها، شوفي. قد ايه عمرك قلتي لي؟ 8. انت من وين؟ أنا من اليمن. من اليمن. اهلا سافر وسهلا. اليمن. صوتك رائع وانت زي القمر. ميرسي. ما شاء بس الله. من اللي يحبك اكثر واحد؟ انا. كذب عليك. انا اكثر واحد يحبك، انا اكثر واحد يحبك ماريا. يا غالي. خلص مين بتنقي؟ أسماء تحية. اها، اسمع تحيه. كاظم. معلش نايسي، معلش حبيبتي، معلش. طب ليك تعرف شو؟ انا كمان كاظم. خلص هوي انا رايحه معك. حبيبتي. ماريا من الاصوات مميزه لان عندها عرب حلوه كثير، وعندها شخصيه على المسرح، كاريزما، وعمرها 8 سنوات وتأدي مسيطره على المسرح. انا عايزه حضن كبير كبير قوي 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 قوي. حسيتي بيه اول ما طلعتي؟ حسيت إن أنا خجولة شوي وبعدين طلعت. ليه اخترتي بقى كاظم؟ أحبه. يا الله نيالك كاظم. حبيبتي عندك اصوات تموت انت. بدي والله هيدي عندك أنا، اصوات. فاتتك على دي شو انا بنقوك بدي اعرف. بنت صغيره هالقد يعني انه لازم تنقيني انا. ما انا فاتتك دي انا بنت يعني بنت واقرب لازم تكون تكون تستحي من رجال، خساره ليكي. خاصة رجال حلوين. خلص صوتي جاي، ما راح اخذه منك.